عالسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne Let's Learn مع فدوى. الفيديو متاع اليوم باش نحكيو فيه على ان سيرفور دو دوني اون لينيا. اش معناتها باش نوريكم كيف يكون عندكم دي دوني، مثلا تصاور دي فيديو دي دوكيمون تحبوا سواء تخبيوهم معناتها تخزنوهم في الانترنت معناتها اون لينيا داكوغ، والا تحبوا تبارطاجيو مع دي زوتر بيرسون من لا فامي، نعرفش انا دي زونكادرون داكوغ. دونك هي الفكره شني، انك انت لي دوني نتاعك تعوض على بلاص انك تحطهم في الاورديناتور نتاعك داكوغ، او بيان في اون كلي يو اس بي ولا في البويت ميل ولا كذا، باش تخبيهم في ان سيرفور. تجم لي دوني هذوما بعد عام تلقاهم معناتها ما يجرى لهم حتى شيء، نقول عليهم مخبيين في اون ارموار كذا داكوغ. دونك وقت ما تحب tu peux y accéder، juste لازمك تكون كونيكتي بالانترنت وبيان سور ليميل والمود باس. جيسبر تكونوا فهمتوني، مي تو نزيد نعطيكم ان بتيت اكزامبل باش تزيدوا تفهموني. كيما قاعدين تشوفوا في الاكران هوني فايل ستورج اند شيرينج ميد سامبل، هيك نعمل لها تراديكسيون. به اش معناتها؟ اول حاجه ليان ميديا فاير نحطه لكم تحت الفيديو في الديسكريبشن. هذه الميديا فاير هو ان سيرفور اون ليني. اش معناتها؟ كيما قلت لكم هي بلاصه باش نخزنوا فيها نخبيو فيها اون فا ستوكي لي دوني نتاعنا. به باش نعطيكم دي زيكزامبل، سواء انت عندك دي دوني تحب تخبيهم والا تحب تبارطاجيهم. مثلا انا تصور نتاعي نحب نبعثهم لا فامي داكوغ، مثلا هما برشا تصاور معناتها انا باش نقعد نبعث باغ ميل ولا نبعث في اون ابليكاسيون كيما الواتساب ولا نيمبورت باش ياخذ برشا وقت. او ميم طون انا نحب تقعد عندي كوبي مش في الاورديناتور مي اون لينيا، نجم نكسيدي وقت ما نحب نكسيدي، بعد 10 سنين، بعد 2 ans، بعد 3 ans يقعدوا عندي. معناتها ما نخافش من انه الاورديناتور نتاعي يطيح اون بان ولا التليفون نتاعي زيد تصور معناتها ils sont supprimés ولا حاجه. دونك ما نخاف من حد شيء. به هذا السيرفور يعطيك لوبسيون انك تخزن لي دوني او ميم طون لي بارطاجي. اش معناتها؟ سواء تخبيهم، سواء انك مثلا تحب تبارطاجي مع لا فامي، مع مثلا اونكادرور. نعطيكم اكزامبل سامبل. ثم سيت انا حكيت عليه في فيديو سابق اللي هو نتاع كندا. السيت هذا لازمك تكتب السي في نتاعك. في السي في يقول لك تحبش تزيد دي دوكيمون، مثلا لي ديبلوم نتاعك تنجم تحط انت كوبي من الدبلوم نتاعك. هو السيت ما عطيكش لا بوسيبيليتي انك تحط كوبي بي دي اف ولا كوبي فوتو، عطيك لا بوسيبيليتي نتاع اللين. معناتها باش تشد انت لي دوكيمون الكل اللي حاجتك بهم، مثلا لي ديبلوم، كوبي مثلا اتستاسيون دو ترافاي، مثلا السي في، هذوما الكل تنجم انت داكوغ تحطهم في السيرفور هذا داكوغ. السيرفور هذا ميديا فاير تستوكيهم وتهز ان ليان عباره على سطر، معناتها نقول عليك اللين نتاع فيسبوك من الفوق ولا الكل، هو عباره على لين HTTP كذا. هيك اللين باش تهزو وتحطو في السيت. هما اش باش يعملوا؟ باش يكسديو لللين هيك و ils peuvent télécharger لي دوكيمون اللي يحبوا عليهم. شوفوا كوتي سيكوريتي ما تخافوا من حد شيء، معناتها لي دوني نتاعك معناتها بيرسون نو بو اكسيدي لي دوني نتاعك كان فيا l'URL، معناتها فيا لو لين هذيك. مانيش باش نصعب عليكم الامور، نبداو سي ايبر فاسيل افير و نخدم معاكم اكزامبل سورتو باش نوريكم كيفاش تستوكيو لي دوني في ميديا فاير، كيفاش تخبيو بليزيور دوكيمون. خاطر هي الفكره انك تنجم تستوكي اون فوتو كيما تنجم تستوكي دي فوتو، معناتها افيك ان سول كليك، مش تقعد سيليكسيوني في لي فوتو الكل، نو تعمل ان سول كليك. على خاطر لازمكم تفهموا حاجه اخرى، هونية في الميديا فاير كل سيليكسيون تاع فيشي يعطيك ان لين. اش معناتها؟ معناتها انا سي جو سيليكسيون اون فوتو باش يحطها لي في لين وحدها بور تيليشارجي داكوغ. معناتها انا جو بو بارطاجي لين تاع اون فوتو او ميم طون. انا كي يبداو عندي برشا تصاور مانيش باش نعمل كل تصويره في لين، نو جو في لي كومبريسي ونحطهم في لين. شوفوا من غير ما حسيت اني صعبت الامور عليكم، اني باش نبداو ايتاب باغ ايتاب ومن غير ما تفاجئوا. سي ايبر فاسيل، سي ايبر سامبل، واهم حاجه فريمون باش يسهل عليكم سواء تبعثوا ايميل سواء تبارطاجيو تصاور. سورتو مثلا اللي يلوج على خدمه لبرا ويحب معناتها يبارطاجي لي ديبلوم نتاعو. ثم برشا شركات يحبوا لي ديبلوم الكل،
مي يعطيوك كان ليان واحد باش تبارطاجي، ما عندكش الحق تبارطاجي بليزيور ليان. دونك باش نوريكم كيفاش تجمعوا لي دوكيمون كل حاجتكم بهم في ان سول ليان وتبارطاجيهم. سيرتو راهو باغ ميل ما تنجمش تبعث بارفوا الكاباسيتي نتاع لي دوكيمون اللي tu peux les attacher في الايميل مش كبيره. داكوغ سي ايبر فاسيل. اول حاجه باش نبداو فيها هي نعملوا كونت. دونك جوست لازمك الايميل ولازمك المود باس. به هو يعطيك البوسيبيليتي. ريتو هوني تيليشارجي دي فيشي مانتنون. تنجم انت تحط لي فيشي ومن بعد تكريي الكونت. مي انا جو بريفير نبداو ايتاب باغ ايتاب. دونك سوا تعمل سانسكرير او بيان كونيكسيون. انا بوسك عندي ديجا مثال نعملو سانسكرير. داكوغ جوست باش تشوفوا راهو بور سانسكرير لازمك الايميل والمود باس. دونك اول حاجه ثم برشا شركات يخدموا به راهو. داكوغ سيرتو اللي يخاف على لي دوني نتاعو ولا يضربوا بلي فيروس والكل. سينو عندك الحق في 10 جيجا اوكتي. انا بيرسونيلمون جو بريفير لا فيرسيون هذه اللي هي فيرسيون فري. شوفوا راهو كل ايميل يعطيك 10 جيجا اوكتي. تخيل انت كان تعمل 2 3 ايميل داكوغ قداش لي دوني تنجم تخبي. سورتو كانك اتيديون ولا معناتها تخدم خدمه عاديه ماكش اونتربريز معناتها سي فيزابل. اما كانك اونتربريز هيك حكايه اخرى. دونك باش تعمل اوبتونير لا باز باش تدخل النوم تاعك برينون والنوم دو فامي والايميل مود باس سي تو هاو. وهنيه باش تهبط لوطا يقول لك سيليكسيوني الكونت نتاعك. بيان سور ان ماذا بيك تعمل ايدوكاسيون داكوغ ولا بيرسونيل. ترافاي يولي ديما باش يجيوك دي بيبول كل. دونك سوا تعمل بيرسونيل سوا ايدوكاسيون. انا باش نحط بيرسونيل خاطر مثلا تصوروا الكل مش مشكل. هنا يقول لك كومون كونتيفو utiliser votre nouveau compte. اسكو تحبوا تيليشارجي دي كونتوني ولا بارطاجي ولا سوفغاردي. انت اش باش تعمل؟ باش نحطوا احنا بارطاجي وتيليشارجي وسوفغاردي باش تعملها من ثلاثه. داكوغ وتعمل جي لو اي جاكسبت كاو سي تو. سي ايبر ميم با تكريبتي وتكري تعمل كريي ان كونت اي كونتينيي. دونك سي ايبر سامبل. تو باش تعديو للبارتي كيفاش tu upload les documents في السيرفر وكيفاش تبارطاجي لو ليان. سي ايبر سامبل. يلا نتعداو وبربي اللي ما عملش جيم يعمل. وكان عجبكم الفيديو مثالش راهو بارطاجيوها اونتر لي زامي والكل. وبيان سور بربي شجعوني هكا بشويه كلمات. دونك فوالا جو سوي كونيكتي. شفتوا من الفوق هنا باش تكليكي عليها يقول لك مي دوسيي. باش نكليكي على مي دوسيي باش تحلي لاباج هذيا اللي فيها لي دوكيمون اللي انا ديجا j'ai uploadé في السيرفر. دونك pour uploader شفتوا هوني من الفوق باش تكليكي عليها. اش معناتها uploader؟ هي انك باش tu vas mettre des données في السيرفر. به يتحلك البوكس هذا يقول لك add file ajouter fichier ou bien ajouter dossier ou bien site. احنا باش نعملوا هذو بيان سور للناس اللي يحبوا يكريو ان سيت ويب اون لينيا. ما علينا حكايه اخرى. دونك انا باش نعمل مثلا add file. هنا add file راني باش نوريكم باش نكليكي عليها. داكوغ باش يحلي الفناتر هذيا. نصغرها شويه باش تظهر لكم. به نجم انا نختار تصويره نختار كذا. المشكله اني وقت انا مثلا هوني اخترت فيشي باوربوينت وان فوتو كون جو في اوفرير داكوغ باش يسيليكسيونيهم مي باش يحط كل الدوكيمون في ان لين وحده. اني باش نعمل بيجن ابلود جست باش تفهموا الفرق. انا هوني جي ارى اش قال لي شير وكوبي لينك. هو مازال يتيليشارجي. به ان فوا يكمل باش يعطيني هذه في ان لين وهذه في ان لين معناتها التصويره في لين وحدها والفيشيه في لين وحده. هذا سي فازابل. مي انت كي تبداو مثلا عندك برشا تصور عندهم نفس المعنى ولا عندك بليزيور دوكيمون في تيم معين تحب تجمعهم في ان سول لين. بيان سور انت مش باش تقعد مثلا عندك دي دوكيمون يحكيو على حاجه واحده باش تقعد كل وحده تعمل خاطر كوبي ارا باش نعمل كوبي لينك. داكوغ اني كليكيت عليها باش نحل دوكيمون جديد ونعمل كولي. اهو اللين شفتوه هذا كله اللين من الفوق شفتوه اللي اش يعمل اش قال لي يقول لي اهو لحظه استنيوها شويه جيست باش تظهر خاطر مازال يابلودي. هاد نعمل كوبي لينك الاول باردون مثالش راهو باش تفهموا. نعرف اني نحاول انا جست نحاول نفسر. شفتوا اللين الاول اش قال لي هنا كون جي كليك شفتوا اللين هذا كله اللين نتاع التصويره. دونك سواء انكم تبارطاجيو بالحاجه كي يبدا عندك في شيء مثلا كاين السي في تنجم تبارطاجي وحده. اما كي يبداو بليزيور دوكيمون ما تنجمش انت كل تصويره تعملها في اللين. داكوغ فهمتوني؟ هذا اللين وهذا اللين. دونك اللين يجم تجمع فيه بليزيور دوكيمون. اني باش نوريكم اكزامبل.
هاد ناخذوا ليكزامبل هذا. عندي ان دوسيي داكوغ، هذوما كلهم دي هذوما تصاور وفيها دوكيمون بي دي اف ودي دوكيمون باوربوينت. انا اش باش نعمل؟ باش نشد الدوكيمون هذا داكوغ، باش نجي لهوني في الديسكتوب به الدوسيي هذا ناتور بينو هذا داكوغ، باش نعمل له كومبريسي بوطون دروات اجوتي ا ناتور بوين غار. اش معناتها كومبريسي؟ معناتها باش نجمع التصاور ولي دوكيمون اللي في الدوسيي هذا باش يوليو كلهم في ان دوسيي واحد. ارا اجوتي، جيسبر تكونوا فهمتوني. نعرف كثرت عليكم مي فاز باش بارطاجيو بالتصويره وحدها والكل. تخيلوا انا كون جو كليك هكا ارا كي باش ندخل الدوسيي شوفوا فيها تصور كل الدوكيمون الكل. اسكو سي نورمال انا هذه نحطها في ليا وحده وهذه في ليا وحده وهذه في ليا وحده وهذه نو. اش باش نعمل؟ باش نجمعها من الكل في ان دوسيي و جو في لو كومبريسي داكوغ. معناتها باش يولي ان سول دوسيي. لو فوالا اني تو باش نعمل باش نسكر نعاود نعمل ابلود داكوغ. نعمل اديت فولدر ولا اديت فايل ما يقلقش خاطر ان سول دوكيمون. نمشي للبيرو ونلوج على الفيشي بوين غار امبورتي. نرجع باردون هوني خاطر عملت له دوسيي كي باش نعمل هكا باش يجمع الدوسيي الكل. انا عطيتكم سوا تاع مره مثلا نختار الدوسيي سهل شويه. بيرو هات نعمل دوسيي اون تيت هكا. دونك هنا هزيت الدوسيي كامل باش يقول لي فيه 81 فيشي. انا باش نعمل انولي نو، انا نحب فيشي كومبريسي اديت فايل. نمشي للبيرو نلوج على الفاش هو الفيشي ناتور بوين غار. هو لو فوالا باردون اوفغير. شفتوه توا معناتها الدوسيي هذا كله داكوغ هاكا قاعد يتيليشارجا. باش نعمل بيجن ابلود راهو توا قاعد يتيليشارجا. ديما كليكيو على بيجن ابلود. شفتوا دونك ومن بعد باش نعمل كوبي لينك هاو. وهذا لو لين سواء نحطو في كيما قلت لكم في السيت ويب اللي باش نبارطاجي فيه مثلا لي ديبلوم نتاعي، ولا نبعثو للبروف مثلا. نحب نبعث للبروف الفيشي الرابور نتاعي من الرابور شو اسمه ما نجمش نبعثو باغ جيميل خاطرو النتايج نتاعو كبيره. نجم انا نحطو في السيرفر ونبعثلو اللين. وهو ان فوا يكليكي على اللين باش تجي الباج هذه جوست يكليكي على تيليشارجي ويتيليشارجي. راهو سي ايبر سامبل. دونك مازلت جوست ايتاب وحده نحب نوريه لكم. دونك بعد ما كمل الابلود نتاع الدوكيمون كومبريسي نتاعنا ان شاء الله تكونوا فهمتوني. نحب نوريكم جوست البوان الاخيره. دونك هوني دونك سوا نعمل كوبي لينك من هوني او بيان نسكر داكوغ ونلوج على اسم الدوكيمون اسمه ناتور. شفتوه هو داكوغ. دونك ناتور باش نمشي هكا على جنب. شفتوا هوني كيما بون حذا الدات. دونك باش نكليكي على اللين il faut نكليكي على اللين باش يعمل كوبي لو لين. دونك باش نمشي نحل اون نوفيل باج باش نعمل كولي لو لين اي فوالا. هذا اللين اللي تعملوا له كوبي هو اللي تبعثوه سوا باغ ميل ولا معناتها هو اللي يخول للانسان اللي باش يكليكي عليه انه يتيليشارجي الدوكيمون. دونك جيست يتيليشارجي ويلقى لي دوكيمون الكل اللي حاجتو بهم. ان تو لي كا جيسبر ما نكونش طولت عليكم وجيسبر فريمون انكم تكونوا فهمتوني. وسي تري انتريسون باش حتى راهو على فكره لي دوكيمون تاعكم هذه نقطه مهمه برشا. لي دوكيمون تاعكم يقعدوا 2 ans في السيرفر هذا. كان انت 2 ans tu n'as pas connecté للسيرفر هذا راهم ils seront supprimés automatiquement. واش معناتها مينيموم مره في العام اعمل طلع على لي دوني نتاعك داكوغ. دونك هذا خاطرها فري بالنسبه معناتها للجماعه اللي خلصوا لابونمون مش مشكل هيكوما وقت ما يحبوا. اما الجماعه اللي فري لازمهم كل عامين او موا يكونيكتيو مره يدخلوا يدخلوا معناتها يدخلوا المود باس والايميل ويدخلوا يشوفوا les documents تاعهم داكوغ. en tous les cas bon courage وبربي شجعوني وميرسي و à la prochaine.